السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طولة عنكم. والله مو ما اطبخ بس ما اريد انقل طاقة سلبية لانه تعبانة، وهسه لا يزال جبرت نفسي قمت اسوي عشاء وجبرت نفسي اصور. فلفل اخضر، تمام، شوفوا مقطع شرائح، فلفل اخضر، بصل وجزر مقطع شرائح، تمام، اجنحة، تعرفون شلون مثل ما تشوفون واضحة عندكم الصورة. ورق الغار 3 حبات، ارجيلي الجبل، تمام، قرنفل، دارسين، عارفين شلون عودة دارسين، يعني واضحة ما يحتاج لها، بس دهن ما مخليه، نخلي دهن ونحمس حمسة بسيطة. شلون لبسته زائد البصل بخار. والحب، تمام. شوف شلون كليته أجنحة وجاي ألبس بيه. راح أخلي الدجاج، خليت الدجاجة. على فكرة الدجاجة كلش كبيرة كبيرة كبيرة، واحنا عائلة صغيرة، وهذا أكبر جدر يعني عندي. المشكلة قدورته كلها صغار لأنه عائلة صغيرة، هذا أكبر جدر عندي أني. اشتغلت بيه ومخليته هيك، يعني مكثرته هذا. هسه سبحان الله اعتازيته طلعته. نخلي الدجاجة، نحمس الدجاج والخضروات سوا. خليته على نار حمس سوا واغطيه كل شوية، تمام، كل شوية اكشفنه واحركه، اكشفه واحركه لحد ما يعني يتحمصن كلهن، ووحده تاخذ يعني ريحتهن كلهن، يعني وحده تذب ريحه على الثانية، عارفين شلون؟ الفلفل والجزر والبصل وهكذا هكذا. شوف شلون تحمصت، يلا بقى راح تقريبا بعد وحده واطبقنه هيك مدة ثواني وارجع، ادير المي احمر، عارفين شلون؟ قلبته، راح اغطيه وتركه، تمام، دقيقة. انا ايش عندي هنا؟ اقبقه هسه راح وأتركه. انا ايش عندي هنا؟ طلعته من الثلاجة حوالي صار ساعتين 3. المشكلة عندنا ثلوج، احنا ثلوج عندنا، يعني هسه اذا اخلي اي شيء عسنق اجي القاه جامد اني، اتركه على البلكونة اجي القاه جامد اني، يعني صار لي ساعتين من طلعته من الثلاجة، هذا كامل، يعني ماي ومعجون وقرنفل بيه، هم بيه نوعية البهارات، 7 بهارات بيه، كمون بيه، عارفين شلون، فلفل اسود، زنجبيل، يعني كامل هذا. اني من اسوي خلطة وادير فد اضم، يعني هسه شلون هسه هذا يقدر، قلت لكم احنا عائلة صغيرة، هذا يقدر راح اطبخه اني يتعشرنا والباقي راح يظل بالثلاجة، يعني ما اطبخ يومي، عارفين شلون، كل يومين. هذا خليت اني بعد مي ومعجون، تمام، وهذا قلت لكم عليه جامد مي ومعجون، راح اغطيه وراح هسه يموع. قعدت من مر عليه تقريبا 10 دقائق من قعدت من بعد تمشن هاي منقعته، يعني اطبخ واتركنه. طفيت الساحبة هسه وني دوختني وما كنت منتبهة، يعني اصور ساحبة الدهن مشتغلة لين طلع صوت مزعج. تمام، الي 10 دقائق لمن منقعته، بس تستوي الدجاجة راح نطبخ التمن بماي الدجاج.